المومون دينيرسي. المومون دينيرسي نحن سبق وحكينا عن المومون ستاتيك، هلا دور المومون دينيرسي. المومون دينيرسي دان كور هو مجموع لا سوم دي برودوي دي ماس المونتير دو سو كور، هو مجموع الماس الوزن تبع هل اللي بيتألف منه هذا الجسم par le produit de carré de leur distance، مضروبة بالكاري de leur distance المسافة. distance لوين؟ à un élément de référence R. في élément de référence المسافة عن هالélément de référence au carré مضروبة بالماس إليمنتير تبعها اللي بيتألف منها هذا الكور، هو بيعطينا المومون دينيرسي. هالمومون دينيرسي او عفوا الاليمون دي ريفرنس اللي بتفصل عنه الديستانس هو بياتر ان بوان اون دروات او ان بلان، فيها تكون نقطة او بلان او لين او دروات. فمشان هيك اذا قلنا هي لسوم مجموع بيتألف من كذا شو اسمه ماس، فاذا هو كان الكور جي 1 M1 d au carré, M1, M2 d au carré, M seconde, M seconde, et etc. فمشان هيك هن مجموعون. الماس المونتير جي 1 هو مجموع الماس المومون دينيرسي، هو مجموع الماس مضروبة بالديستانس او كاري. طالما هي ماس ضرب الديستانس او كاري، فمشان هيك الماس ان كيلوغرام، ديستانس بالمتر كاري، مشان هيك الانيتي هي حتكون للمومون دينيرسي هي كيلوغرام بار متر كاري. المومون دينيرسي كاركتيريز هي بتحكي خصيصا عن dispersion de masse autour de l'élément de référence، بتحكي عن التشتت التقريبي للوزن. dispersion تشتت autour de l'élément de référence، تشتت الوزن autour de l'élément de référence. في عنا كاب بارتيكولير. الكاب بارتيكولير إذا كنا عم نحكي définition du moment d'inertie de la manière suivante. منين اجت بهذه الطريقة. moment d'inertie هي somme ρ فوق A1 فوق L1 فوق D1 au carré. شو هي الرو؟ رو هي ماس فولميك، نحن بنعرف على اي كور في له ماس فولميك. الان هو السكسيون الموجودة فيها، ال هو اللونجور دو سكسيون الموجود فيها، والدي نحن بنعرفها هي ديستانس. دي هي ديستانس اللي بتفصله عن الاليمون دي ريفرنس اللي حكينا عنه سابقا. مشان هيك بهالكات بارتيكولي اذا عم نحكي عن الانيتي دو مومون دو لينيرسي دو سيرفاس اي اون سيرفاس ام او كاري، اذا كانت المومون دينيرسي لسيرفاس معينه هي سيرفاس معينه، فمشان هيك بهي الحاله سيرفاس فوا سيرفاس يعني متر كاري فوا متر كاري. بهي الحاله اذا عم نحكي عن مومون دينيرسي دون سيرفاس بتكون بالنسبة لسيرفاس تانية بتكون هي الانتي دي ميزير، بتكون هي الام او كاري فوق ام او كاري، بتكون هي ام اكسبوزون 4 مومون دينيرسي لا سيرفاس par rapport à une surface et m exposant 4.